الارتقاء بالأخلاق يحتاج من العبد إلى مجاهدة، والله سبحانه وتعالى يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. قد جاء في الحديث عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال: إنما العلم بالتعلم وإنما الحلم بالتحلم، ومن يتحرى الخير يعطى ومن يتوقى الشر يوقى. فيجاهد نفسه على التحلي بالأخلاق الفاضلة والآداب الكاملة والبعد عن سفساف الأخلاق ورديئها، ثم قبل ذلك ومعه وبعده يكون دائما مستعينا بالله ملتجئا إليه طالبا منه سبحانه وتعالى، فإن الأخلاق والهداية والتوفيق كل ذلك بيد الله. فالله عز وجل وحده يهدي لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا هو، ووحده سبحانه وتعالى يصرف عن العبد سيء الأخلاق، لا يصرف عنه سيئها إلا هو. وأسأل الله الكريم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يهدينا أجمعين لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا هو، وأن يصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا هو، وأن يهدينا إليه صراطا مستقيما، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وأن يعيذنا أجمعين من منكرات الأخلاق والأهواء والأدواء، وأن يصلح لنا شأننا كله، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه.